مرة أخرى ديري ديك وبيتي تجمعوا باش يحتفلوا بذكرى 25 سنة لليونيسيف لحقوق الطفل، وكيف ما العادة شباب كانوا في الموعد. Internet, qui est un moyen très positif pour le développement des enfants, peut être aussi utilisé et devenir dangereux pour les enfants. C'est pour ça qu'on a décidé de lancer cette campagne avec Imwi pour sensibiliser à une bonne utilisation de cet instrument. اليوم احنا جينا مع ديري ديك pour le 25e anniversaire des droits de l'enfant. جينا باش نديرو les activités ونفرحوهم ونشطوهم وجينا باش نقولو لهم شنو لي droits ديالهم وشنو ليهم وشنو اللي عليهم. هذا شرف كبير وواحد الفرح كبير، وانا ما نقدرش نعبر كيما كيعبروا الاطفال دابا بالفرحه ديالهم والالتزام ديالهم في الانشطه. يوما دوزنا نهار زوين، ضحكنا نشتنا لعبنا وتعلمنا حقوق ديالنا. كأطفال برلمانيين جينا باش نوصلوا واحد الميساج، هذا الميساج ديال ان اي طفل عنده حق التمتع بجميع الحقوق ديالو، وحتى واحد ما عنده الحق يحرمه منها. اليوم دوزنا نهار زوين ونشطنا، تعرفنا مجموعه عن حقوق الطفل اللي ما كناش عارفينها من قبل. مرة أخرى ديري ديك جمعات متطوعين كتار لفعل الخير وتحسيس أطفال في أشد الحاجة للتأثير.